حسين اشار كتير قوي لموضوع الدايبيتس. دكتور حسين اتكلم على الدايبيتس وit is a very disappointing situation مسألة الدايبيتس والكرونيك كيدني ديزيز، وانا مختار السلايد القديم ده بالذات من 2007 علشان اوريكم ان من 2007 لغايه النهارده الحقيقه مفيش فرق. لا زال الدايبيتس is the leading cause of end stage في معظم انحاء العالم. و this is a very disappointing fact. وخطوره موضوع الدايبيتس ده انه بيسبب CKD، ان بنلاقي المورتاليتيز بتزيد قوي للعيانين اللي عندهم CKD وكانوا diabetic، whether all cause mortalities او الكارديوفاسكولار in specific، وده خطوره الدايبيتس. في اخبار كويسه ولو انها مش من المنطقه بتاعتنا دي، في امريكا وجدوا ان هذا المؤشر ابتدى يتحسن وابتدت يحصل ريجريشن في ان الدايبيتس يبقى بينتهي بCKD، ومفهوم طبعا ليه؟ علشان الانترفنشنز بقت احسن والادويه بقت احسن والوعي بقى احسن. دي في بلاد طبعا فيها خدمات صحيه ورعايه صحيه على ارقى مستوى، وكذلك الناس هناك عندها استيعاب عندهم استعداد to adopt preventive measures، وزي ما الدكتور حسين كان بيشرح ان يبقى في regression وممكن prevention of diabetes. But the bad news, and it is a very bad and disappointing news، ان لا زال diabetes souring and going up لغايه 2004. البروجكشن الاعداد هتبقى زياده جدا، وبرضه disappointing point ان هذه الزياده نصيب هذه المنطقه اللي احنا عايشين فيها هيبقى نصيب كبير قوي. هيحصل دبلنج في اعداد الدايبيتك. ممكن الارقام تكون واضحه على الشاشه. نجد ان باي ذات تايم اعداد الدايبيتكس هتبقى دبل، 721 مليون بني ادم هيبقوا دايبيتك، وفي العالم كله هيصل ل 642. فوي ار ريلي فيسنج ا بروبلم. نتكلم الكلام ده بقالنا 20 سنه، ونقول سنه 2000 هيبقى مش عارف ايه وبقى، وسنه 2015 بقى، وكل شويه عمال يزيد. ونصيب الدول الهيلث ريسورسز فيها ضعيفه شويه، whether Southern Asia او the Middle East، باستثناء الدول طبعا البتروليه. فحتى دول برضه عندهم معاناه من التأليس، الموضوع مش فلوس وعلاج وبس، موضوع كلتشر. ف we have to be on the watch and realize ايه اللي بيستنينا. Pathogenesis definitely of diabetic nephropathy is so complicated and so diverse, where I'm just putting just a few slides to give you just an idea. الفكرة ان الاكسترا ماتريكس هي لما بتزيد بيحصل انكروشمنت على الكابيلاريز، ومسببات الاكسترا ماتريكس انكريس كثيرة، والنيوكلير فاكتور كابابي اللي هو هنا السكرتير بتاع النيوكليس اللي بيطلع various growth factors may be under the influence of reactive oxygen species اللي بتزيد قوي في حالات الهايبرغلايسيميا. This is one recent explanation, and to put things together, and I don't want to flood you with a lot of details لما نبص على السلايد دي ونشوف الديستربنسز المختلفة اللي هي اساسها كلها دائما وابدا هتبقى الهايبرغلايسيميا، وديفنتلي في جينيتيك باك جراوند. يبقى اصل المشكله كلها هي الهايبرغلايسيميا اللي هتؤدي الى الامبالانسز المختلفه في various pathways بدون ما اخوض في تفاصيل تنتهي ببروجريشن نتيجه الفورميشن اوف كولاجين كتير واكسترا ماتريكس كتير تعمل انكروشمنت على الميزانجيوم، وبالتالي يحصل ضيق في الكابيلاريز بلس تشينجز اللي بتحصل في البيزل ممبرين. whatever كان السبب لا زلنا ما احناش عارفين، وكل واحد بيبحث بيبص الموضوع من وجهه نظر، لكن ما حدش قادر يحط ايده
ايده على المشكله ويقول one single cause as an initiator وهو ده لو عالجته. وفي ادويه كتير النهارده اتجربت، سلوكسايد والبارات سلفيت حتى المايكروفينوليت، كل الادويه دي اتجربت في علاج الدايبيتك نفروباثي واكتشفوا في الجوكا ترايل فوق ال 280 جين، لكن ما حدش قادر لغايه دلوقتي يجيبوا بيج بوينت on one single gene variant that may be causing diabetic nephropathy. I'm sure that you all, as much as you do know the stages of chronic kidney disease, you are quite aware of the stages of diabetic nephropathy اللي قد تختلف زمنا في حدوثها ما بين type 1 و type 2. I will direct my talk الحقيقه to type 2 which is the more prevalent form of diabetes. والتايب 2 له خصوصيه تختلف عن التايب 1. التايب 1 عشان يصل للبيشنت المحدد يدوم انه يحصل له stage may take up to 25 years, while this process may be much more faster in type 2 diabetes. وهقول لكم ليه. فالستيجز بدون هاخد فيهم 5 stages starting by hyperfiltration that may end. وبقول that may end يعني مش كل patient حصل له one of these stages معناه ان he has to progress, but usually they would progress. Patients with type 2 can commonly progress to a significant degree of renal impairment while remaining normoalbuminuric. وده كان كلام غريب وقت ما اتنشر، لان كان دايما الامبريشن عندنا الدايبيتك نفروباثي has to pass through these 5 stages of incipient اللي هي المايلد البمنوريا اللي كانت بتسمى مايكرو البمنوريا، ثم الاوفرت اللي هي المودريت تو سيفير البمنوريا اللي بتسمى ماكرو البمنوريا اللي هو الالبومين ريشيو بيبقى اكتر من 300 مللي جرام. فيطلع علينا بابليكيشنز تقول لنا لا ده ممكن يبقى عنده diabetic nephropathy and he would progress without passing any albumin. هل الكلام ده معقول؟ معقول. There is an explanation for this because not all diabetic nephropathy has to cause the pathology المشهور اللي وصفه ستيفن ويلسون او الديفيوز فورم منه قد يكون في interstitial lesions هي اللي مسببه diabetic nephropathy. So it's not just one pathology. حتى يعني association between the retinopathy والالبومينوريا الكلام ده برضه has been revised. بنجد عيانين كتير قوي عندها nephropathy and do not show any evidence of retinopathy على عكس ما كنا دايما عارفين ان العلاقه دي علاقه 100%، لكن اللي عنده retinopathy مش لازم يبقى عنده النفروباثي. فحتى العلاقه الازليه دي برضه has been challenged و doesn't fulfill 100% criterion anymore. Is the non-albuminuric renal insufficiency اللي انا بتكلم عليها دي could be due to something else? Yes, probably في some of these patients لان خطوره تشخيص الامراض دي ان محتاجه biopsies. You cannot go on biopsy patients just for the sake of research. محدش يرضى يعمل كده ولا حد يرضى يتعمل له كده، ودي صعوبه هذه الامراض في تشخيصها. وبيعتمدوا تملي على البوست مورتم اللي قد يكون في مراحل متقدمه من المرض، فاليلد بتاعه ما بيبقاش that positive. Yet this was an assumption في الببليكيشن دهوت ان non-albuminuric renal insufficiency اللي هي في الغالب نتيجه increase في intrarenal pressure. والاستادي دي لما بصت على مجموع العيانين اللي عندهم تايب 2 دايابيتس لقوا ان الاغلبيه منهم 65% ما عندهمش البومنوريا خالص، ورغم ان الجي اف ار بتاعهم عمال بينزل وغير طبيعي. يبقى مش كل العيانين لازم يبقى زي ما احنا درسنا زمان كلهم يبقى عندهم البومنوريا خالص، مش لازم ابدا.
حتى بيطلق عليها دلوقتي silent diabetic nephropathy، ومش هتقدر تعرف الا لو الظروف اضطرت الدكتور ان هو ياخد بايوبسي. They may find various vascular lesions and interstitial damage to the kidneys of these patients who may be taking multiple drugs that could affect the interstitium أو قد يكونوا hyperuricemic as well, leading to this sort of interstitial disease, or even having a chronic urinary tract infection that will also lead to chronic tube interstitial nephropathy in a diabetic that would eventually lead to chronic kidney disease. بس مش بالضرورة يمشي في سكة diabetic nephropathy اللي اتوصفت الباثولوجي المشهور. حتى clinical manifestations ابتدت تتغير، وابتدى البريفرنس اوف البلمونري زي ما انا بقول في بعض بلاد العالم، مش كل البلاد، بقى بيقل. والقلقان ده له سبب، ايه اسبابه؟ احنا كلنا بقينا عارفين اهميه blood pressure control, blood sugar control, ويوزنج راس بلوكرز. الكلام ده كله له مردود طيب على انه قلل نسبه البلمونريا عند patients دهيت وادى الى regression. Many patients للاسف may show signs of chronic kidney disease even before diabetes has been diagnosed. وهم دول اللي هم بنشوفهم once diagnosed as diabetic, they present from the beginning of their diagnosis of chronic kidney disease. وانا مش مستغرب من المقوله دي نهائي، لان اللي بيسبب الدايابيتس في الواقع هو اللي بيسبب الكرونيك كيدني ديزيز. نقاط دي بيستعرضها الاستاذ الدكتور حسين، اذا كان حاجات ريليتد للجينيتكس مش هنقدر نعمل فيها حاجه، لكن hypertension, overweight, bad habits, smoking and so forth. حاجات الديسليبيديميا، حاجات اللي بتسبب الدايابيتس كذلك بتسبب chronic kidney disease. فthese patients موجودين، يجي متشخص chronic kidney disease ودايابيتس for the first time. أنا متأكد إن قطاع كتير منكم قابل such patients، ودول بقوا يعني موصوفين مؤخرا. الرينال بايوبسيس حتى ما نقدرش نعتمد عليها زي ما قلت، لأن مش هقدر أعمل بايوبسيس في كل العيانين، ولكن بوست مورتم ستاديز ورت إن مش كل العيانين اللي عندهم دايابيتس وعندهم كرونيك كيدني ديزيز بالضروره عندهم دايابيتك نفروباثي. هم زي الجنرال بوبوليشن ممكن يبقى عندهم سبيكتروم اوف جلوميرولوبسيس زي ما انتم شايفين، فوكال سيجمنتال ممبرنس، قد يكون بيشنت عنده لوبس، قد يكون عنده فاسكولايتس بوزيميون ولا انكا بوزيتيف فاسكولايتس، any other disease، ويبقى برضه دايابيتك، والدكتور يفتكر ان البروتونوريا اللي عنده دي من الدايابيتس وهي في الواقع لها سبب اخر. يبقى اذا المرضى، المجموعه دي من المرضى لابد ان فيها مؤشرات تدي لك ايحاء ان في سبب للبروتونوريا دهيت او الاكتيف لويسيدمنت غير الدايابيتس، وهو ده اللي بيخلي الدكتور في اللحظه دي يقرر ان هو ياخد بايوبسي. لا ان عيان بقاله سنه عنده تايب 2 diabetes and was excellently controlled وابتدى يبقى proteinuria. Why is this happening? Is this related to diabetes? Is very atypical. فهنا للعيان ده لازم ابدا افكر ايه العيان ده بيحصل له كده ليه؟ Probably he has another cause. So much for the pathogenesis or natural history. I'd like to say the rest of the talk in relation to the management of diabetes. ويمكن أنا نقيت العنوان اللي هو how to treat patients with diabetes by being precise، يعني دقيق and individualized. You should individualize your therapy for all patients, not just for diabetics. بس البيشنتس عندهم chronic kidney disease بالذات لهم خصوصية، فيو هاف تو بي بريسايز، وعندك درجة عالية من الدقة في اختيار الأدوية لأنها قد تكون فيها
مناسبة، وبالعكس لها مزايا أخرى بخلاف ضبط الضغط. إذا لازم يبقى فيه تخصيص individualization، تخصيص للعلاج من شخص إلى آخر. والدراج ارمامنتاريوم حاليا ولله الحمد كبيرة جدا. محدش يقول لي أنت جاي تكلمنا عن أدوية جديدة غالية. يس، النهارده غالية بكرة رخيصة، لأن بيطلع جينيركس وبترخص. ده اللي احنا بنشوفه. I'm not popularizing to use expensive medicine and you have to individualize your therapy. دي حتة من عندي أنا خاصة بينا according to our economics، بغض النظر عن الأمور العلمية الجميلة اللي أنا هتكلم فيها النهارده دي. This is one form of individualization. يعني عاوز تقول لي أنا مش هعرف أظبط السكر إلا لما أستخدم أدوية غالية؟ لا، I can. But I have to tell you today about what we have in order to make benefits when you can afford to give it to your patient, and in the future when these drugs are more available on a national scale. ما ينفعش تعالج السكر من جانب واحد وتبص لعيان السكر ان الحكايه رقم سكر وتنسى الضغط وتنسى الديسليبيديميا وتنسى الوزن و كل الفاكتورز دي مع بعض لابد ان يبقى فيه ابروتش شمولي وليستيك. شمولي. اذا كنتش هتاخد العيان من كل الجوانب دي يبقى انت مش هتحصل حاجه ان انت تظبط سكره بس، الكلى عماله الضغط بيخرب فيها، والليبيدز عماله بتزود الريسك بتاعت الكارديوفاسكولار موربيديتيز، الاوبيستي كذلك. لو بياخد نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز دي مؤذيه، فلا بد ان انت يبقى عندك نظره شموليه للتعامل مع المرض. وزي الطائر دهوت اللي واقف فوق المبنى بيردز اي فيو، شايف كل حاجه بنظره واسعه. في حاجات اقدر اغيرها وفي حاجات ما اقدرش اغيرها. اللي اقدر اغيره واضح في السلايد اللي مكتوب بالازرق، دي حاجات المفروض ما اسيبهاش والمفروض اغيرها. انما ديفنتلي حاجات اللي مكتوبه بالاحمر دي، طب انا هعمل فيها ايه؟ واحد ميل هعمل فيه ايه؟ اولد ما اقدرش اغير الحاجات دي، لكن ديفنتلي موديفايبل ريسك فاكتورز اللي هي has to be tackled. عاوز سجشن منك للمريض، عاوز ان المريض يثق في كلامك وتكون حكيم معاه وتحاول تفهمه الحقائق بدون ما تخوفه، وفي نفس الوقت ما تبسطش وتحاول تحبب العيان فيك بان انت تخرج صحته. بيحصل بعض الدكاتره اللي مش كويسين قوي بيعملوا كده بدل ما يعالج العيان according to guidelines ويحاول يظبط سكره. مجرد العيان لو قال له هتاخد انسولين هيهرب منه، يسيبه هايبر جلايسيميك ويسيب الدواجن الهرمون بتاعه 9 و10 او 11. طب ليه كده؟ وانا مش عاوز ازعله. اصل يعني العيان يقول لك انا يعني يعمل اي حاجه يا دكتور ما تدينيش انسولين، وفي النهايه هو بيخسر. صح. كل الستاندردز اوف ميديكال كير من 2014 لغايه النهارده تؤكد ودائما وابدا على شقي العلاج to prevent the occurrence of the progression عن طريق glycemic control و blood pressure control. لو بصينا على intensive control و blood sugar هنلاقي studies و trials القديمه اللي اتعملت whether the UK PDS or the DCC I'm sure انتوا سمعتوا عليهم. دي لاند مارك ترايلز عظيمه لانها اثبتت حاجات مهمه قوي. لو فعلا ظبطت السكر قوي هتمنع حدوث الكومبليكيشنز. والنهارده سمعنا من الدكتور حسين كمان ده ممكن يحصل ريجريشن تو ذا ديزيز ومش زي ما كنا بنقول جينيتيكلي بيزد. فالكلام ده هو من زمان. حتى الرول اوف انتنسيف جلوكوز كنترول في حالات المايكروالبونوريا ورى نتائج مذهله ان المايكروالبونوريا اختفت عند جزء كبير من العيانين، والمايكروالبونوريا ريست ومايكروالبونوريا
is not wasted down in the drain to try to really tightly control your patients. لكن لما الاقي الريسك مايكروالبونوريا كل المحاولات دي اقل 14% والامتاز الثيرابي المفروض ان ده خبر جميل قوي، يعني مش شيء جميل ولا حاجه. كل الترايلز ده هي ليه 14% بس ليه مش 80 وليه مش 90؟ because there are other associated factors ومش كل العيانين بيستجيب معاه للاسف. يعني لو جبنا 100 عيان وكلهم دايابيتك وعندهم هايبربونوريا واديناهم كلهم ايس انهبيتورز وظبطنا ضغطهم ونزلنا عن 130 على 85 وظبطنا سكرهم، there will still be a percent of patients that will not respond because there are other things leading to this, things that we don't understand. أو قد يكون البيشنت دوت is not approached holistically أو he has another lesion in the kidney causing this alcohol. خد بالك من الكلام ده، مش معناه ان approaching the patient with tight blood pressure control or trying to control blood sugar as well tightly مش مستحب. You have to do this. This has a positive effect, but it's not going to be for everybody. مشكلة عندنا في الكرونيك كيدني ديزيز لو حاولت tightly controlling the blood sugar of my patient هعرضه to the risk of hypoglycemia which could be very serious. طبعا لو بستخدم hypoglycemic agents اللي لها long duration أو excreted by the kidney زي glimepiride مثلا صار له accumulation ويؤدي إلى hypoglycemia. Hence in such a patient you have to be precise في اختيارك للجرعات و individualize or personalize العلاج بتاعك according to the associated comorbidities. مش بعد ما العيان الجي اف ار بتاعه ينهار هتبدا تحاول ان انت تخليه تايت كنترول وتأذيه اكتر ما تفيده. كلنا بنعتمد لازلنا على جلايتيد هيموجلوبين كبارامتر او كميجر لادكسي اوف بلاد شوجر كنترول. ممكن تقولوا لي ان جلايكيد هيموجلوبين دوت ما هوش شيء يعتمد عليه قوي في عيانين عندهم كرونيك كيدني ديزيز. هوافقك في ستيج 4 و5 I would depend على fasting post branding. طبعا في other methods, other tests such as glycated albumin حاجات اتعملت maybe expensive. مش مهم انها expensive وبس، لكن ما هياش في قوه الجلايكيتد هيموجلوبين، ما تعرضتش الى كميه التستنج والريسيرش اللي اعتمد على الجلايكيتد هيموجلوبين وخلاها validated so much in assessing blood sugar control. Hence رغم الكلام ده كله we will still depend على الجلايكيتد هيموجلوبين في chronic kidney disease خاصه المراحل الاولى stage 1 و 2 in spite of the negative aspects such as anemia وخلافه اللي قد تؤثر على هذه النتيجه. ويا سيدي لما نوصل للفاينل ستيجز سيبك من الجلايكيتد هيموجلوبين ده هو اوريدي بروجريس وقرب يبقى محتاج ريبليسمنت ثيرابي. الاهم انه ما يحصلوش هايبوغلايسيميا. Just check his blood sugar by fasting and post-prandial 2-hour post-prandial. This is quite enough at this stage. So the need for individualization is very important in chronic kidney disease with intensive glycemic control. في العيانين دول له خصوصيه شديده جدا لما حاولوا ان هم to tightly control the blood sugar ودوا العيانين في مشاكل وزودوا cardiovascular risk والبابليكيشن ده هو وصف الكلام ده various publications في نفس المضمون ورد ان trying to control the blood sugar once العيان has progressed مش هيعمل الفايده اللي انا عاوزها، بل بالعكس ممكن يأذي العيان بانه يزود الكارديوفاسكولار موربيديتيز عند العيان ده. Recommendations for the management of hypoglycemia اللي هي تختلف غريبه جدا. انا بقى في individualization. انا لو انا انسان عندي normal kidney functions I will target glycated hemoglobin far below
7 طبعا هطلب 6.5 واقل علشان امنع حدوث كومبليكيشنز من اساسها. فاذا كان الناشونال كيدني فاونديشن recommending to be less than 7% to prevent the occurrence of complications، هنلاقي ان التارجت ده هيبدا يتغير لما يبقى فيه comorbidities such as heart failure, cerebral stroke، حاجات هخف على العيان من الهايبوغلايسيميا اكتر ما خاف من البروجريشن اوف ذا ديزيز. Hence you should choose the specific treatment اللي تحقق الهدف ده، ما تجيش ادي العيان اوفر دوزز اوف انسولين او اديله لونج اكتنج سلفونيلوريز تاذيه اكتر ما تفيده وتسبب له هايبوغلايسيميا. لا زال الايس انهبيتورز واهميتها بالنسبه لمنع المايكرو البلوريا او البروجريشن اوف diabetic nephropathy in general لا زالت مستحبه and recommended. يمكن الكلام الجديد اللي منشور من اسبوع يعني كلام كتير قوي على الايس انهبيتورز ده اتعمل عليها ريسيرش كتير، لكن احب اقول لكم ملخص البحث اللي قريته ان الانجيوتنسين ريسبتور بلوكرز are just the same if not better. يمكن هم اغلى شويه، better ليه؟ لان الايس انهبيتورز عند بعض الناس مش عند كل الناس قد تسبب بعض الكومبليكيشنز، اشهرها حكايه الكوف دي بتبقى irritating قوي، وفي هذه الحاله you shouldn't give the patient the ACE and shift to ARBs. What I want to say, ACEs are like ARBs في prevention وفي blood pressure control. You can use this or that or low ARBs according to the application اللي اشير اليه افضل في الجزئيه دي، لكن من ناحيه الافيكاسي they are both alike. If you can afford ARBs, use ARBs. If the patient is tolerating the ACE, use the ACE. Interchange between them ما عندكش اي مشكله. دائما وابدا احرص ان الضغط بتاع العيان يبقى اقل من 140 على 90. last recommendations او last JNC 8. ولا زلنا برضه بنطلب ان الضغط بتاع البيشنتس عندهم يورين البوم اكسكريشن اكتر من 30 مللي جرام، لو هم بنسميهم عندهم مايل بروتينوريا، ان ضغطهم يبقى 130 اقل من 130 على 80. كان الريكومنديشن بتاعت الناشونال كوميتي نمبر 7 ارقام اقل من كده الحقيقه، والسبرينت ترايل اللي اتعملت مؤخرا ورت ان في نيجاتيف ريزلتس لما بقى ضغط بزياده قوي، فهو ده الريكومندد دلوقتي. I hope this is achievable. I hope we can achieve this. The problem is patients are reluctant towards checking their blood pressure. عليك مهم ان انت توصل لطفل مرض الضغط ومرض السكر امراض رقميه تقييمها عن طريق القياسات وليس عن طريق الاحاسيس، زي ما الناس بتصور الضغط عالي عليها السكر عالي عليها بيتصوروا الكلام ده ما بيبقاش مظبوط. So using ACEs and ARBs will always continue. And في مضمون الهوليستيك ابروتش مش هنسى اكد على علاج الليبيدز، وذا بيست lipid lowering drugs are definitely so far are the statins. طبعا في ادويه جديده طالعه ومونوكلونال انتي بوديز وتستخدم للسيفير فورمز of dyslipidemia and they are so expensive بس لايف سيفنج الحقيقه للناس اللي عندهم familial hypertriglyceridemia ويموتوا بالكرونري والبنكرياتايتس البياس. CK9 الجديد اللي طالع دواء من ضمن مجموعه من الادويه من المونوكلونال انتي بوديز عملت ثوره في علاج هؤلاء المرضى. It is expensive but it is a very effective drug. So treating dyslipidemia is equally important as treating any other part of the metabolic syndrome because they all coalesce together to lead to complications. Now passing on to the drugs, وخليني اتكلم بقى على drugs واحد واحد لان انت كنفرولوجيست you are internist you are meeting diabetic
patient, and specifically you should know how to handle the diabetic patient when he is under your service وانت اللي بتعالجه لما بيصل المراحل بتاعت chronic illness. فالسلايد ده موريه مجاميع مختلفه من الادويه التي بيستعرض by metformin. يقال ويشاع ما بين العامه من الاطباء ان الميتفورمين is nephrotoxic. واكد ان المعلومه دي خاطئه 100%. Metformin is not nephrotoxic, but metformin shouldn't be used لما GFR بتاع العيان يقل قوي عن 45 لان there is a possibility of lactic acidosis اللي الحقيقه ما بنشوفهاش. لكن lactic acidosis may be يعني I mean it may happen في بعض العيانين susceptible اكتر من غيرهم. يعني واحد عنده heart failure susceptible to lactic acidosis لما يكون ياخد metformin as well دي تعجل بظهور lactic acidosis. أو diabetic patient with a serious infection that برضه may precipitate lactic acidosis. But metformin is not nephrotoxic, but you should consider using it and reduce the dose to about half من 60 إلى 45 GFR. You would half the dose أقل من 45 you should not use it. برضه there is a general impression that metformin and all sulfonylureas should not be used during pregnancy. عاوز أصلح المعلومة دي لأن الميتفورمين can be used during the pregnancy and has been shown ده كلام مش جديد has been shown in various trials that does not cause anything in the first trimester. بل بالعكس بعض female patients اللي عندهم polycystic ovaries and are treated by metformin and get pregnant should continue on this wonderful drug. ولم يثبت خالص ان في اي teratogenicity related to using metformin, even sulfonylureas at large. كلام صادم شويه لكن this is the fact. لو شفتوا حد gynecologist واصف gestational diabetic metformin ما تبقوش تستغربوا لان it can be safely used. لكن احنا النهارده بنتكلم على chronic kidney disease and I have to remind you once GFR ابتدى يعلى it's better to avoid using metformin and it is not nephrotoxic. A lot of doctors tell the patient ده بيسمم الكلى. It does not. Maybe he understands and it shouldn't be used and using this term I don't know. ولكن لا بعض الدكاتره definitely يقينوا مش كده دكتور حسين they believe that metformin is nephrotoxic. احنا كنفرologists we understand it is not nephrotoxic. That's shouldn't use. Looking at this slide with all the various sulfonylureas هتشوفوا حضراتكم ان اللون الاخضر ده there is no dose adjustment. الجليبيزايد اسمحوا لي اقول اسمه اللي هو الدايمايكرون. الجليبيزايد دوت is not excreted by the kidney فما فيش اي dose adjustment when the GFR declines او يبدا يتاثر. لكن بالنسبه للجليبيزايد yes you have to take care لان once the GFR starts to decline ممكن يحصل accumulation للجليبيزايد ويسبب terrible hypoglycemia. الجلايبرايد ما عدناش بنستخدمه as a very old sulfonylurea دوانين ما عدناش بنستخدمه very long acting فavoid use تماما ما تقدرش تديه بجرعات اقل. Glycoside is not used so much nowadays. برضه does not exist في الماركت بتاعنا. لكن it is a short acting sulfonylurea وممكن يستخدم في ال early stages of CKD و مش هيبقى منه مشكله. Pioglitazone احنا عارفين ان البايوجليتازون is a wonderful drug again not only because it controls the blood sugar by improving the insulin resistance and enhancing the
the presentation of the insulin receptors on the surface of the cells through activation of, again, the NF-kappa B. ده هو anti-proliferative in various glomerulopathies كمان. خصوصية الدواء دي إنه بيعمل salt and water retention. فبالعقل كده لما العيان الجي فار بتاعه يقل يبقى عنده tendency to retain salt and water وضغطه يعلى ويورم ويجي له بالمونري كونجكشن وبالمونري إديما. أبقى أنا راجل بقى مش فاهم أي حاجة لو هديله بايوبليتازون وهو في الحالات المتأخرة دي. فما فيش ما يعني you can use it as long as إن الجي فار بتاعه let me say لغاية 45 مش لغاية 30 لغاية 45 it is safe to use it وما عندكش أي مشكلة. أوكي. بس avoid in patients with fluid retention لأن لو كان already البيشنت عنده fluid retention بتاع البيشنت عنده nephrotic syndrome من البداية وعنده إديما ده هيزودها. ف you should individualize your therapy and avoid using this particular drug. Alpha glucosidase is not a drug that is commonly used in this country anymore. اللي هو كان اسمه الأكاربوس اللي كان موجود في مصر. ولو إن that is a very good prebiotic. بالمناسبة يعني بمناسبة prebiotics اللي بيتكلم عليها الدكتور رسيم is a very good prebiotic. Yet gastrointestinal side effects بتاعت الدواء ده مزعجة شوية. Plus, it does not have all this capacity أو إن هو يوطي السكر، ولكن كان محبب لأنه locally acting وما does not is not being metabolized to toxic byproducts. Yet, this drug I'm not يعني favoring to talk about anymore because هو مش موجود أساسا. إنما اللي موجودين طبعا كثرة في الماركت النهارده الدايبيتس inhibitors DPP4 inhibitors. لو احنا عارفين ان GLP-1 ده بيطلع من الجت is one of two incretins والincretins دي بتطلع من الجيجر من الديدنم او من الجولينم او ما ينزل الكربوهيدرات في الجت. اهميتها ان هي ايه؟ تفرمل المعده شويه تعمل ديلين جاستريك انتري وتطلع شويه انسولين. الانكراتنز دي ربنا خليها كده بتشتغل لمده دقيقه ونص لدقيقتين. بيجي الدي بي 4 انهبيتور ده يوقف شغلها ويكسرها. فعملوا له انهبيتور علشان ما يشتغلش علشان يزود الاكشن بتاع الانكراتنز اللي هي GLP-1 هرمونز وبالتالي نستفيد بيها انها تعمل gastric emptying and enhance secretion of insulin from the gut. اللي موجود منها حاليا الفور drugs السيتا والساكسا واللينا والفيرتاجلابتين كلهم باستثناء اللينا جلابتين need dose adjustment لما GFR بيقل. لكن من جمال الادويه دي ان انا ممكن استخدمها في chronic kidney disease. Particularly these drugs يعني are not blamed for causing hypoglycemia. فلو عيان بياخد فيرتاجلابتين مثلا الGFR بتاعه بأقل من 45 I can still use it at a reduced dose. بدل ما بديه 100 مللي جرام في اليوم 2 divided doses I can just give him 50. لو انا بستخدم ليناجلابتين this doesn't need any dose adjustment. السيتاجلابتين والساكساجلابتين would need half the dose. والادويه دي ادويه لطيفه جدا لان ممكن استخدامها في حالات الكرونيك كيدني ديزيز وقد تكون لها benefits اخرى غير الجلايسيميك كنترول as I'm going to show you now. So the new oral therapies in the DPP4 inhibitors جزء منها مجموعه من المركبات الحديثه اللي does not only lead to control the blood sugar but it may delay the progression of chronic kidney disease. It may have other benefits such as modest weight loss and modest blood pressure reduction
لو واحد هايبرتنسيف اوريدي بياخد مجموعه من مجاميع الادويه الحديثه دي اللي هي SGLT2 inhibitors هيساعد ان ضغطه يقل. بلس maybe benefits ورتها بعض الترايلز على مستوى cardiovascular protection. DPP4 inhibitors yes they may lead to nephron protection. يعني لو سيبنا كل الاكشنز بتاعتهم وبصينا على الكدني by increasing the diuresis والnatriuresis this may be quite helpful. فهنا DPP4 بيزود presence في circulation of the incretin hormone اللي هو glucagon like peptide number 1 ودي الفيريس اكشنز بتاعت هذا الهرمون مهم جدا الحقيقه لانه له a lot of physiological benefits. فما بالك لو استخدمناها هو شخصيا. This slide just to show you that using the DPP4 inhibitors has a beneficial effect بخلاف انه يظبط السكر اللي هو ممكن زي ما انتم شايفين لما GLP1 مستواه بيزيد نتيجه using the inhibitor يزود يعمل inhibition production of endothelin 1 which is a vasoconstrictor على مستوى الافرنت arteriole. فلما الفازوكونستريكشن ده ينتهي definitely الانترابلونار بريشر هتقل وبالتالي البروجريشن of the chronic kidney disease او of this diabetic nephropathy لو افترضنا هيقل. يبقى this is of benefit. Various other actions قد تكون pathways أخرى related to inhibiting the production of reactive oxygen species أو عن طريق برضه inhibiting the production of the angiotensin which will be causing vasoconstriction. لما عملوا ترايل على مجموعة من العيانين يدوهم ليناكليبتين which is a DPP4 inhibitors وقارنوهم بعيانين ما خدوش لقوا ان العيانين دول البوينتس اللي حطوها اللي تثبت renal protection كانت افضل واعلى proving that the DPP4 and linagliptin in particular according to this publication does have a nephroprotective effect. لكن الكلام ده I would say not to linagliptin only but to the other drugs. Passing on to the newcomers SGLT2 inhibitors عندنا ثلاثة اللي هم الإمبا والدابا والكانيكلوفلوزين أدوية رائعة جدا إن أنتم فاهمين أو مش فاهمين الأدوية دي بتنزل سكر في البول حاجة لطيفة جدا. مش كده وبس ده هم بيظبطوا السكر بالطريقة دي بلس إن بيفيدوا بيعمل ويت ريديوس الشوجر في اليورين. طب ما ده هيساعد ان الويت ريديوس بس الادويه دي مش ساحره يعني مش واحد اوفر ويت هياخدها ويخس. You have to understand it is helpful in this regard as much as in reducing the blood pressure because again زي ما الجلوكوزوريا بتنزل الريسبتور دوت لما بيحصل له blockade with this drug بيخلي البروكسيمال تيوبول also not to reabsorb sodium. فالصوديوم نازل والجلوكوز نازل والصوديوم عمره ما بينزل لوحده وبينزل معاه ميه. فخد بالك ما تجيش اضيف واحد مسن فوق ال 85 سنه انا خايف عليه انه يحصل له ديهايدريشن لانه بينسى يشرب ميه اساسا. اديله دواء زي كده انشفه زياده ادخله في KI hence individualization of therapy. It may cause ketoacidosis as well, non-hypoglycemic ketoacidosis and dehydration. طيب حلو قوي. يبقى الادويه دي كان دي helpful في العيانين اللي عندهم chronic kidney disease ولكن when the disease progresses مش هقدر استخدمه لان هم بيشتغلوا على renal tubules. And this diagram without going into the details I just wanted to show you SGLT2 لأن في SGLT1 موجود في الجت لكن احنا ما بنتكلمش على 1 بنتكلم على 2 which is more effective موجود في proximal tubules موجود في الجت كذلك
بيؤدي الى جلوكوزوريال صوديوم ابسوربشن بيبقى انهبيتد، وبالتالي الانتركورنال بريشر بيتعدل في العيانين دي ويقلل البروجريشن. ويمكن الترايل دي اللي هي الترايل اتعملت اتنشرت من سنتين، ورت ان using the SGLT2 inhibitors is not only beneficial in controlling the blood sugar but may retard the progression of chronic kidney disease. بعديها كانت ترايل جديده لسه ما نشرتش النتائج بتاعتها، ولكن كومبيتيتور دراج اللي هو الداباكليفلوزين ابتدوا يعملوا ترايل الحقيقه اقوى. ما اعرفش ازاي بيعملوها على تايب 1. These drugs are not recommended for type 1. I really don't understand حاطين عيانين type 1 وبيدياتريك patients as well. ترايل على باب وشيقه جدا، واحنا منتظرين النتائج بتاعتها. probably هتبقى نتائجها شبيهه. البرايمري بوينتس برضه اللي هي cardiovascular death، ويدوب ما بيتكلموش على الكيدنيز، بيتكلموا على cardiovascular death, myocardial infarction, ischemic stroke. They want to see using this drug as any benefits on these particular points. ولا لا. You have to wait when it ends and to publish its results. The SGLT2 inhibitors are beneficial not only, as I said, in controlling the blood sugar, but also modest decrease in the blood pressure and have cardiovascular benefits. رغم ان ما حدش ثبت ان في SGLT2 receptors so far in the heart، بس ما هوش مفهوم ليه الحقيقه البيشنتس اللي عندهم heart failure نسبهم بتقل، particularly those patients who are being treated with this drug. And it's very popular now for cardiologists to use this particular drug in treating their diabetic patients to get the added benefit related to the heart. GLP-1 بقى شخصيا موجود كمان، اللي هو GLP-1 agonist. موجود عندنا مجموعة من الأدوية injectables للأسف كلها. Using this ingredient has a lot of favorable actions, not only related to controlling the blood sugar, but it may also reduce the weight وده may تعمل الأدوية اللي هي الانكريتنز اللي موجودة تستخدم ليراجلوتايد، تستخدم on daily basis 1 injection a day. الحدث الجديد اللي هو ظهور الدولاجلوتايد. الدولاجلوتايد يمكن أميز من الليراجلوتايد، إنه ممكن يستخدم حقنة مرة واحدة في الأسبوع. That's all. الجرعة بالنسبة لمصر الحقيقة منزلين شركة بتديهم منزلة جرعة 1.5 مللي جرام، ما نزلوش الجرعة الأقل 0.75. أنا شايف إن ال 1.5 دي جرعة كبيرة جدا، لأن الدواء is very very potent and very effective in causing gastric delayed gastric empty. يعني delayed gastric empty up to almost gastroparesis. يعني ما بيبقاش طايق يبص للاكل خالص، هو بيكسس بالطريقه دي طبعا زي central action. I'm not going to give such drugs to every patient, ولكن there is a cohort of patients who are morbidly obese and who are reluctant to take medications. Maybe if you just decrease the body weight using the GLP-1 agonist, whether old forms to start at once daily injection او النيو فورم اللي هو الدولاجلوتايد قد يساعد. غير الدولاجلوتايد في واحد هنح منه نازل وبيقولوا هيبقى اقوى منه واحسن منه وسيفتي بروفايل اعلى و it is more effective in reducing the body weight. اسمه semaglutide، هتعمله شركة نوفو. It's not yet on the market. فبرضه ده هيبقى حقنة مرة في الأسبوع. الأدوية دي أرنوتش زي مندوبين الدعاية والصيادلة اللي في الصيدليات يقعدوا يقولوا للناس بديل الأنسولين. إحنا دكاترة وفاهمين ده مش بديل الأنسولين أبدا أبدا. This is a GLP-1. It has a different mode of action. It's not goes on recipe. I can give it to someone who is fat to make him lose weight.
ما عندوش سكر خالص بالمناسبه. This is not بديل انسولين خالص، مش عشان بيتاخد حقن واقلام. كنت بشتري دواء في الصيدلي بيقول لي عارف ان انا دكتور، شفت الانسولين الجديد يا دكتور ده بيتاخد مره في الاسبوع. وقفت شرحت له وبقى مبسوط قوي ان انا شرحت له، وانا انبسطت ان انا شرحت له بديل الانسولين. والله يا سيدي بستغرب جدا ونسمعها والله بديل الانسولين دي ابتدت يعني البيشنتس بتتناقل المعلومه ان في بديل الانسولين حقنه الدولارجلوتايد اللي بتستخدم مره في الاسبوع بديل الانسولين which is not the case. دي كلها ترايلز ورت ان الدولارجلوتايد is maybe more effective than semaglutide. When it comes to using insulin, كل انواع الانسولين can be used in diabetic patients with chronic kidney disease. ما عندناش اي مشكله خالص، لكن just take care ان تقلل الجرعات علشان لو ما قللتش الجرعات there is a possibility ان العيان يجيله diabetes. Putting all the drugs together in this slide والنيوكامرز والدولارجلوتايد سيماجلوتايد، جمال الادويه دي لو اضطريت تستخدمها طبعا ان ما فيش اي دوز ريدكشن في الكرونيك كيدني ديزيزز حتى في الادفانس ستيجز. السلايد از امبورتنت، مش لازم اقعد اشرحها، اللي بالاخضر شغال لغايه ستيج 4 و 5 زي ما انتم شايفين اللي هو الانسولين. يعني ريبوكلينايد يمكن ما اتكلمتش عن ريبوكلينايد از ان انسولين سنسيتايزر، يعني فكر فيه زي سلفونايلوريا. الدي بي بي 4 انهبيتورز ممكن نستخدمه لغايه ستيج 3 بي اللي هو جي فار من 30 ل 45. طبعا السلفونايلورياز لازم ابقى حذر جدا جدا باستثناء الكليبيزايد اللي ممكن استخدمه تلديان لان ملهوش اي ميتابولايتس بتخرج من الكدني. جي بي 1 اجونست لما جي فار يطلع عن 45 مش هقدر استخدمه، لكن الدولارجلوتايد والسيماجلوتايد كان definitely be used حتى في الادفانس stages. This is another slide showing an algorithm maybe هتلاقوها يعني عشان ما اضيعش وقتكم اقعد اشرح في algorithms، مش من هواة الالجوريزمز قوي، لان لو فهمت هقدر اعمل الالجوريزم ده من غير حاجه. هو this is individualization of therapy. This is how to individualize according to the GFR. ما هو مش معقول لو واحد هيبقى عنده GFR اقل من 45 واديله ميتفورمين، لكن فوق 45 يس، وانس انه قل عن كده لا هبدا انقي ادويه تانيه. زي هنا GFR من 30 ل 45 ممكن ادي ريبوكلينايد، لكن لو اديت ميتفورمين لازم ابقى حذر وادي نص جرعه هكذا without explaining too much about this. So in conclusion, better glycemic control, blood pressure control لا زالوا مهمين. ناخد بالنا من السلفونايلورياز القديمه عشان ما تسبب هايبوغلايسيميا. النيور ميديكيشنز مفيده لانها بجانب انها excellent. Now let me say effective, not excellent. مفيش حاجه excellent. Control blood sugar has also a good safety profile and has shown to have benefits beyond glycemic control and therefore protection. And eventually ما ننساش holistic approach وما ننساش precision لابد يبقى موجود، وتخصيص العلاج للمريض على حسب ظروفه الصحيه، وحتى مصري على حسب ظروفه الاقتصاديه مهمه كذلك يعني. لكن احنا بنتكلم علم لازم نعرف الفرق مع بعض. وسيبكم مع تهت اللي هو اله الحكمه عند الفراعنه، لازم تبقى حكيم من التوعيه علشان لو ما انتش حكيم يبقى مش هتنفع. وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا. كانت النهارده موضوع الدايابيتس والكدني طبعا الدكتور طارق له ساعه، كان محتاج 5 ساعات، والدليل على الاهتمام بيه ان احنا الورقه الدكتوراه الورقه الاولى من الاسبوعين عندنا في المنصوره كان في سؤالين في الورقه حضرتك اجبت عليهم. السؤال الاولاني كان how to diagnose non-diabetic in a diabetic patient with non-diabetic kidney disease.
البيشنت لان سيكتور مهم جدا، وانا بحط ايدي عليه ساعتها بدي سبيسيفيك تريتمنت. القصه كلها مش انتابيتك بس. النقطه الثانيه نيفروبروتكتيف افكتس اوف انتابيتك دراج، حضرتك يعني عرضتها طبعا بطريقه فيري كومبريهنسيف اند سمارت. القصه مش قصه مانجمنت اوف هايبر جلايسيميا، ده القصه فيه بيوند جلايسيميك كنترول. وانا يمكن من الناس اللي انترستد قوي بالسودا والسودا ترانسبورتر انهبيتورز، ومستني على شغف شديد جدا الريزلتس اوف تو ترايلز اللي لسه في البايب لاينز، اللي هو الكريدنس والدابا سي كي دي ترايل. الاثنين تيستنج الكانابيفلوزن والكريدنس والدابا جلوفلوزن سي كي دي ستادي فيها اتراكشن اكثر لانها بتشمل دايابيتك اند نون دايابيتك. فاذا الجروب دول لغايه دلوقتي ريستريكتد في الاستابلش دايابيتك نيفروباثي او دايابيتك كيدني ديزيز. لو في هو في النون دايابيتك كمان ياخد والهارت فيلر ياخد، فمحتاجين فيرذر ديسكاس عشان نشوف البيوتي بتاعت الدراجز اللي موجوده. وزي ما حضرتك اشرت ممكن النهارده يبقى غالي، ممكن هينزل شويه. اي سؤال دكتور طارق؟ اتفضل. هو بس في ريليشن بين الهيموجلوبين اي 1 سي ان انا كفولو اب في السي كي ستيج 1 وستيج 2 ستيج 3، وما بين ان انا اتابع بعد كده بالفاستنج والبوست جراند الانيميا اللي بتحصل في الدي سي كي دي. لا هو في ريليشن بين الانيميا اللي هي بتحصل في ستيج 4 وستيج 4 وستيج 5 وان انا فولو اب بالهيموجلوبين اي 1 سي ولا لا؟ لا، ما هيبقى في انيميا هيبقى معتمدك عليه مش مظبوط، لان هو له علاقه باللايف سبان اوف ذا ار بي سيز فور وان ثينج، فيو شودنت بي يوزنج ات. بلس ما انتش محتاج في المرحله دي قوي التايب كنترول، يعني انت عاوز تبقى كده الهيموجلوبين من 7.5 ل 8، تخيل خلاص انت عديت مرحله التايب كنترول تو بريفنت البروجريشن. انت دلوقتي عاوز تعالج سكر عشان ما يحصلوش هايبوغلايسيميا. We try to prevent the progression by controlling the blood pressure, by improving the gut microbiome, by reducing the protein, by reducing the acids اللي العيان بياخدها, watching for various factors related to CKD and PD اللي قد تسبب vascular complications. الاتنشن بتاعك بيبقى directed towards something else. سؤال ثاني؟ اتفضل. بالنسبه لحضرتك للانسولين ثيرابي في العيانين اللي ديزيز، ايه احسن تايب انسولين بتستخدمه واحسن ريجيم بتستخدمه؟ Very nice question. مفيش احسن تايب. All types of insulin can be used. من short acting insulins الموجوده حاليا، من الانالوجز you can use الانالوجز مفيش مشكله. You can use البيزل انسولين بانواعها، ديكلوداك، you can use glargine, you can use whatever type of insulin. اختيارك للانسولين هو على حسب الحاله بتاعك، لكن I would prefer always to give the patient a basal insulin. Basal insulin is something very good to give patients with diabetes, particularly patients with chronic kidney disease. لأن these types of insulin, chronic kidney disease, هيعرضوا البيشنت to a very swift state of normal control من غير spikes تسبب hypoglycemia. Then you can give him a very short acting sulfonylurea and methicillin زي نوفونور مثلا أو استاكولا اسمها. You can give him a DPP4 في الحالة دي ويبقى مؤثر وانت maintaining level ثابت من البيزل insulin, which is very good. You always titrate the dose according to the fasting. طالما الفاستنج ما نزلش عن 80 يبقى الدوز اللي انت بتديه مناسب. تعمل ايه؟ السؤال الاخير. في النهايه طبعا بنشكر سعادتك دكتور طارق، محاضره يعني فيري جميله والله. وجبه جميله. الدوره الرمضانيه اللي انت عملتها
بيسعدني ويشرفني دلوقتي ان اقدم استاذتنا الفاضله الاستاذ دكتور دولة البلاد. طبعا دكتوره دوله من اهرام القصر العيني، يعني دايما احنا كلنا مش بس في المنصوره، في جميع انحاء الجمهوريه بنحب الدكتوره دوله البلاد، لانها ست بتجمع ما بين العلم والادب والسيفلايزيشن، وطبعا ماسكه الزماله، يعني عملت عمل عظيم جدا في الزماله والكنترول بفضل الدكتوره دوله البلاد. النهارده هنتكلم على واحد من كتب الايشو في النفرولوجي اللي هو اليوريك اسيد اند كيدني. دكتوره دوله.